بسم الله بسم الله، اللهم بارك وزد في ذلك يا ربي، بارك يصون ويزيد ان شاء الله يا ربي. شعرها دهمه مغلوقه، عنقل لي العود ورده لي منه. شعرها دهمه مغلوقه، الله يبارك. حلو تاع قلاش فصاله، لعب لعب garantie. راني مصوره من قبل، راني عاقل عليه. مشيه لي، حمي العود، حمي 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 العود، روح. الله يبارك يا ربي، يبارك يصون ويزيد يا ربي، يا ربي يبارك يصون ويزيد يا ربي. عاود étalon ولاده. انا شفت بنتي عندها 7 اشهر، داك نوريها لكم تتفاصلوا. الله يبارك ويصون. يجي مقعد، الودن صغيرة، الديناره فيه، وجه صغير، القوايم كاينين. ربي يبارك يا ربي، خير تاع ربي فيه. ورحموا على امين وادعوا له ربي يرزقه بالسكنه والشكاره تاع الدراهم معاها. كي يعطيني ربي الشكاره نزيد نتهلا في القلالي اللي كيفي ان شاء الله يا رب. قولوا معنا امين. يا صاحبي صاحبي نبوزي. لازم راهي والله مزيرتها بزاف، راك مزير لها على بالك. رخيله شوية، رخيله. ندير pause. زيرت لها بزاف واجد. اللهم بارك وصون وزيد في ذلك يا ربي. بسم الله ما شاء الله. شوفوا على راكم تشوفوا الرفودي تاعه، الله يبارك. هيا هيا ركز لي العنقره اللي فيه من l'arrière l'arrière. ما تاكد لي على position كيما هكا. ريح معايا. بسم الله ما شاء الله. ما تنسوش تكثروا les j'aime، partage. ماشي لي انايا، انا والله ما نخلص لا من الفيسبوك لا من اليوتيوب، غير خوتنا ايوا المغاربة توانسة ليبيين باش يوصلهم القلاش تاعنا. هذا ما كان بلي كاينه سلعه والحلاوه عندنا. انا شوف مازالني مسكين معاكم، ومازالني مصوت وقليل، ومازال السكنة ما كاش والشكاره تاع الدراهم ما كاش. زعما لا هذه في راسها نولي لاباس عليا، مازال ما نولي لاباس عليا. خليها بعدك نولي بخير عليا. و donc ما كنتش تبارطاجو façon تبقى عندكم هذه. انا partage غير باش الناس تتفرج معنا وتتقلش معنا، ni moins ni plus. هذا ما كان. يروح وتخاطي، روح ارواح. لازم راهي مزيراتك على بالي. زيد زيد زيد. لازم شي تاعه ياك، لازم شي تاعه على بالي. راك تشوف كي راهم الاخرات له زيرت عليه بزاف. قولوا معنا الله يبارك ويصون ويزيد. تحياتنا غاشي عين الدفله. وكي جيت مقلع من الوار مراد خونا تاع كليلات مول القهوة مقدم مراد قال كي يسلم لي بزاف بزاف على ناس عين الدفله. تحياتنا شكون الحاج كيقولوا له الحاج مختاري، الحاج جمال العطاف مازوني حنون خونا، نبغوك نموت عليك، راك مغيب علينا بصح ان شاء الله تولي عن قريب. وخوتنا احبابنا ثاني كي راهم حاضرين معنا هنايا، راهم مكبرين بينا، الله يكبر ميزهم. عاود يكبرهم فوق العود، الله يكبر ميزهم ان شاء الله. خوتي رانا ضياف عندهم، ما خلاونا حتى خير خويا، ربي يجازيهم. ايوا الله يبارك. بسم الله. محمد خويا ربي يعزك ان شاء الله. اروح نور له بنته، بنته étalon، اروح نور بنته. هيا لا بنتها غير صغيرة ها؟ عندها 7 اشهر. الله يبارك ويصون ويزيد ان شاء الله يا ربي. جيب شو اللايف شو عندها 7 اشهر، الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. à mon avis بنته ما تبيحاش، هذاك نصيحة، بنته ما تبيحاش parce que تخرج مهره زينة.